السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنقدم لكم بسبوسه بالكريمه ومن السما بالحامض. كتجي لذيذه بزاف. غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. المقادير غادي نحتاجو 2 بيضات، كأس سكر، كأس إلا ربع من الزيت، وكأس من الحليب، كأس من الفينو أو لا سميدة رقيقة، كأس من الطحين، والخميرة أنا عندي هنايا فيها 15 غرام أو لا ممكن ديرو 2 ألزة، وسكر فانيلا، ومعلقة صغيرة ديال قشور الحامض. بالنسبة للطريقة غادي ندير 2 بيضات، غادي نضيف ليهم السكر وسكر فانيلا وشويه ديال الملحه، كنت نسيت ما ذكرتها مع المقادير. غادي نخلط مزيان. من موراها غادي نضيف الحليب والسكر، عفوا الحليب والزيت، وغادي نطرب مرة تانية. وفي الاخير غادي نضيف النواشف، الطحين والفينو والخميره. هذا هو الخليط اللي كنحصل عليه. كنجيب واحد الزجاج ديال الفرن، كندير كندهن به الزبده مزيان وكنرشو بالدقيق. ضروري هاد المرحله باش ما تلصقش ليكم البسبوسه فاش تبغيو تحيدوها من الزاجه. غادي ندير غير نصف الخليط، غادي نوزعو على المول كامل، وغادي ندخلها للفرن. ديجا كان سخون على 180 درجة حرارة. غادي نخليها غير 10 دقائق ولا 15 دقيقة، غير حتى تحمر ليا شوية من الفوق. غادي نوجدو الكريمة. غادي نحتاجو نصف لتر من الحليب، 3 معالق كبار من النشا، 2 معالق كبار من السكر، وملعقة صغيرة من قشور الحامض. في كاسرولة غادي ندير جميع المقادير اللي ذكرتهم: الحليب، السكر والنشا وقشور الحامض. غادي نخلط مزيان. عاد غادي ندير الخليط ديالي فوق النار، غادي نخليه مزيان فوق النار مع التحريك. ضروري التحريك باش ما يلتصقش من التحت، حتى تولي عندي واحد الكريمه اللي ثقيله. ها هي الكريمه ديالي واجده. دابا غادي نديرها فوق الطبقه الاولى حيتها من الفرن. غادي نوزعها على الطبقه الاولى كامله. كما كيبان لكم ما خليتهاش طيب بزاف، خليتها طيب غير شويه حتى تحمرات من الفوق وحيتها من الفرن. دابا غادي ندير الطبقه ديال الكريمه، وغادي نضيف كذلك الطبقه الاخيره ديال العجين اللي كنت وجدت. هاد الخليط الثاني اللي ما استعملتوش، يعني كنت خليته شويه، ديك السميده اولا الفينو بحال كتشرب شويه. داكشي علاش كنزيد شويه ديال الماء سخون، غير شويه. ودابا غادي ندير الطبقه الاخيره، غادي نوزعها في المول كامل فوق الكريمه حتى ما تبقاش تبان ليا الكريمه نهائيا. وغادي نرجعها للفرن وغادي نخليها طيب مزيان.
البسبوسة ديالي فاش حيدتها من الفران صافي راها واجدة. دابا مبقى ليا غير التزيين. للتزيين غادي ندير واحد الكريمه هي اللي كتعطي داك المذاق الزوين لهاد البسبوسه. غادي ندير عصير حامضه كامله و3 ديال المعالق ديال الحليب المحلى. غادي نخلطهم مزيان. بالنسبه للبنات اللي ساكنين هنايا في المانيا غادي نخلي لكم جميع المقادير مكتوبه بالالمانيه في صندوق الوصف باش تعرفوا الاسماء بالنسبه للبنات الجدد. غنحاول نوزع الصوص او الكريمه اللي وجدت بشكل متساوي على سطح البسبوسه. غادي نقطع البسبوسه ديالي من الاحسن نخليوها حتى تبرد مزيان. الا بغيتو ديروها للضيوف ديالكم وجدوها في الصباح بكري اولا ممكن توجدوها ليله كامله ليله قبل وجدوها ليله قبل وتخليوها في الثلاجه كتجي زوينه. غادي نزين انا بشويه ديال اللوز افيلي اللي حمرته شويه. ممكن تزينوا غير بالكوك او لا اللي بغيتو تزيين راه كيبقى على حساب كل واحد. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. متنساوش تشتركوا في القناه ديالي الا مازال ما اشتركتوا وفعلوا زر الجرس اكيد باش يوصلكم كل جديد. وصلنا الى نهايه الفيديو. مع السلامه.